بغيتي اخي يحيى الحاج، كما بغيتي. حنا في شالة، المدينة التاريخية اللي كاين في الرباط، مدينة متكونة من جزئين: جزء إسلامي يعود إلى المارينيين، وجزء روماني يعود إلى الحقبة الرومانية. تشوف هاد الصخور، هادي حتما هادي مطحنة ديال الزيتون. بين ان هاد الناس كانوا عندهم معصرة ديال الزيتون هنايا، ومول هاد الدار هادي باين فيه بانه كان وعنده حتى مطحنه ديال الزرع. هذه مطحنه ديال الزرع صغيره، وهذا البير هذا كانوا تيخبعوا فيه الزيت الزيتون، مما لا شك فيه. هادو كما تتشوفوا اعمده، هادو لوالب ديال المعصره ديال الزيتون. ايوا هكذا.